بعمل مشروعي هنا خلاص، كياني جديد خالص بقى ماشي، هتبقى شركه طبيه ماشي، عشان تبقوا فاهمين برضه ان شاء الله هتكون باسم دكتور ضياء العوضي. نيفر سي داي. دي كانت اخر حلقه للدكتور ضياء العوضي. دلوقتي هو بيقول هيفتح شركه ادويه باسمه بعد ما الناس وثقت فيه. بعديها مات على طول. يبقى الحوار وراه إن ولا لأ؟ يبقى وراه إن. كل الأدوية اللي كانت بتموت الناس دي وكل كلامه صح. احنا لو ربطنا الخيوط ببعضيها هنعرف ان كلامه صح، او مش كله بس معظم كلامه صح. فعلا احنا فران تجارب. وفعلا على فكرة البيض اللي هو بنع واللي هو بيقول غلط، والله العظيم انا جالي جيوب انفية فعلا من البيض. انا امي ماتت يا باشا. كل واحد وليه طريقته يا شهاب. خلاص هقول لكم طريقتي انا بقى. انا راجل عملي، عارف انتوا معاكوا ايه. الموت ما فيهوش بكام. امي ماتت بسببك. الله يرحمها. بسبب الادويه اللي انت جبتها. امك انا اخويا مات وهو في نص عمرها، شاب زي الورد ما لحقش يشوف الدنيا اصلا. يا ريت كنت الاقي حد يديله اي دواء، اي امل يعيشه ساعه زياده حتى. وبعدين الدواء اللي انت بتقول عليه ده انا جربته على ناس كتير. هي ماتت الله يرحمها، غيرها عاش. انت زعلت؟